أهلا بكم في فيديو جديد اليوم عن عالم مليء بالإمكانيات والتحديات. عالم بيعيش فيه الأطفال اللي بيواجههم صعوبات في التعلم. العالم ده بيحتاج مننا فهم عميق وتقدير لاحتياجاتهم الفريدة، وكمان بيحتاج مننا إن إحنا نحول التحديات دي لفرص للنمو والتفوق. في الفيديو ده هنتعرف معا إزاي يمكننا بناء بيئة تعليمية إيجابية تتجاوز هذه الصعوبات، وإزاي هنلقي نظرة على استراتيجيات تدريس مهمة، وكمان هنتعرف على أساليب تكنولوجيا المساعدة اللي هتحول التحديات لفرص لاكتساب المهارات وبناء الثقة بالنفس. دعونا نغوص في هذا العالم المثير معا، بحثا عن طرق تحقيق النجاح والتفوق رغم كل التحديات. طبعا في البداية مهم جدا أعرف أحدد إذا كان ابني عنده صعوبة في التعلم أم لا. أعرف ده إزاي؟ علشان ملومش المعلم بتاعه إن هو مش قادر يوصل له المعلومة، وكمان ملومش الطفل وأعنفه وأبدأ أستخدم معاه أساليب عنف، وده بيضعف من شخصية الطفل وبيخليه مش واثق من نفسه. أبدأ أحدد المشكلة إزاي وأعرف إذا كان ابني عنده صعوبة في التعلم إزاي. عندي أول حاجة بيكون ابني عنده مشاكل في القراءة وفي الكتابة، يبقى رقم واحد بيكون عنده إيه؟ مشكلة في القراءة والكتابة. طبعا هي دي المشكلة الأولى. بتلاقي ابنك ضعيف في القراءة وفي الكتابة ومش عارف يتملى بشكل كويس ومش عارف يقرأ بشكل كويس زي باقي زمايله. طيب ايه كمان المشكلة التانية؟ ممكن يكون عنده ضعف في المهارات اللغوية. يبقى تاني مشكلة معانا وهي ضعف في المهارات اللغوية. يعني ايه ضعف في المهارات اللغوية؟ يعني مش قادر يعبر، مش عارف يستخدم تعبيرات لفظية بشكل كويس. يعني ممكن مثلا تقولي له جملة وتطلبي منه ان هو يكررها او يعيدها تاني، وهنا بيواجه صعوبة وتلاقيه مش عارف يكرر الكلمة او يعيد الجملة بشكل صحيح. طبعا ده برضو من علامات صعوبات التعلم. كمان بيكون مش قادر ان هو يفهم اللغة. يعني لما بتيجي تقولي له جملة أو تحكي له قصة تلاقيه مش مستوعب بشكل كويس زي باقي زمايله، وهنا بتعرفي إن ابنك عنده صعوبة في التعلم. طيب إيه العلامات الأخرى اللي من خلالها بقدر أعرف المشكلة وأعرف إذا كان ابني عنده صعوبة في التعلم ولا لأ؟ عندي تالت حاجة وهي مشاكل في التركيز والانتباه. مشاكل في التركيز والانتباه. يعني ايه مشاكل في التركيز والانتباه؟ يعني ممكن تشرحي له الحاجة مرة واثنين وثلاثة وعشرة وتطلبي منه ان هو يسترجعها وتلاقي مفيش فايدة، مش قادر يستوعب، مش قادر يفهم. هنا دي اسمها مشاكل في التركيز والانتباه. ايه كمان؟ ممكن يكون ضعيف في المهارات الاجتماعية. ضعيف في المهارات الاجتماعية. يعني ايه ضعيف في المهارات الاجتماعية؟ يعني مش قادر يتواصل مع زمايله، مش قادر يتواصل مع العالم المحيط به، مش قادر يتواصل ويتفاعل مع المعلم داخل الفصل. كل ده اسمه ايه؟ اسمه ضعف في المهارات الاجتماعية. عندي كمان ممكن يكون عنده ضعف في المهارات الحركية. ضعف في المهارات الحركية. يعني ايه ضعف في المهارات الحركية؟ يعني تلاقيه قاعد كده كسلان، قاعد منكمش، قاعد مش متفاعل مع الباقيين. ده كمان من علامات صعوبات التعلم. طبعا لو احنا لاحظنا اي علامة من العلامات دي يفضل التحدث مع معلم الفصل او معلم الطفل، وكمان لازم اعرضه على حد متخصص علشان يقيمه ويقدم لي التوجيهات المطلوبة. يلا نكمل مع بعض بقى ونشوف ما هي طرق علاج صعوبات التعلم. يا ترى ايه هي بقى الطرق اللي انا اقدر استخدمها عشان اعالج صعوبات التعلم عند اطفالنا؟ عندي اول حاجة لازم ابني بيئة مناسبة. يعني ايه؟ يعني لازم تكون البيئة بتاعة التعلم مناسبة لاحتياجات الطفل. يبقى رقم واحد بناء بيئة مناسبة. بناء بيئة مناسبة.
طيب أنا أبني بيئة مناسبة لاحتياجات الطفل إزاي؟ عندي أول حاجة لازم أحدد نوعية صعوبات التعلم. يبقى رقم واحد أحدد نوعية صعوبات التعلم. يعني مثلا عنده صعوبة في استرجاع المعلومة، ولا عنده صعوبة في الفهم، ولا عنده صعوبة في نوعية ايه بالظبط. أبدأ أحدد صعوبات التعلم اللي موجودة عنده. ليه؟ لأن زي ما هو عنده نقاط ضعف أكيد طبعا عنده نقاط قوة. طيب أنا أحدد الموضوع ده إزاي وأعرفه إزاي؟ طبعا من خلال فهم احتياجاته بشكل فردي. يعني ايه فهم احتياجاته بشكل فردي؟ يعني ابدا اعرضه على حد متخصص وحد يعلمه لوحده. ما ينفعش اعلمه في وسط جماعه. لو انا علمته في وسط جماعه مش هيتعلم، لان هو محتاج حاجات خاصه بيه هو محتاج اساليب معينه لازم تستخدم معاه هو، غير الأطفال الطبيعيين. يبقى أول حاجة لازم أحدد نوعية صعوبات التعلم، يا ترى هو عنده صعوبات في إيه بالظبط، ولازم أوفر له بيئة مناسبة وتعلم بشكل فردي. طيب إحنا كده عرفنا أول حاجة. رقم 2 لازم أتواصل مع المعلم والمدرسة. يبقى التواصل مع المعلمين والمدرسة. ليه التواصل مع المعلمين والمدرسة؟ طبعا التواصل مع المعلمين والمدرسة ده عشان أقدم الدعم لطفلي. يعني مش يعاملوه زي الأطفال الطبيعيين، لازم الطفل ده بيعامل بطريقة مختلفة، بطريقة تناسب احتياجاته. وما ينفعش نستخدم معاه أسلوب العنف أو أسلوب إن إحنا نعامله بشكل فيه قسوة، لأن ده طبعا بيخلي الطفل يفقد من ثقته بنفسه وبيعرضه للتنمر، وده طبعا بيضعف شخصية الطفل وحالته النفسية بتكون سيئة جدا. طيب ايه كمان؟ توفير الدعم الفردي. طيب ايه المقصود بتوفير الدعم الفردي؟ المقصود بتوفير الدعم الفردي ان انا مهم جدا احدد مشكلة الطفل بشكل فردي، طبعا بعيد عن زملائه خالص. ايه كمان؟ اعرف ايه هي احتياجاته، وابدا استخدم معاه تقنيات مساعده، يعني وسائل مساعده. زي ايه الوسائل المساعده ديت؟ زي برامج تعليميه، او التعليم عبر الانترنت، او التعلم بشكل مبتكر. طبعا الاساليب دي هي اللي بتجيب نتيجه مع تعلم الاطفال اللي عندهم صعوبات تعلم. ليه؟ لان هم مش بيعرفوا يذاكروا، مش بيعرفوا يتعلموا بالطريقه الطبيعيه بتاعه الاطفال الطبيعيين، اللي هي مثلا تلقي المعلومه عن طريق التلقين. ده بيكون صعب جدا بالنسبه لهم ان هم يتعلموا بطريقه الحفظ او بطريقه التلقين. طيب انا اعلمهم ازاي؟ ابدا استخدم تكنولوجيا، ابدا استخدم انترنت، ابدا استخدم برامج تعليميه. طبعا الوسائل دي بتكون وسائل مبتكره وجيده جدا وبتوصل المعلومه للطفل بشكل كويس جدا. ازاي؟ يعني مثلا التعليم عن طريق صور، التعليم عن طريق قصص، عن طريق حدوتة، عن طريق أغنية. طبعا الوسائل دي بتوصل المعلومة للطفل بشكل جميل. ايه كمان؟ طبعا حل التدريبات بطرق تفاعلية وتدريبات تفاعلية. وطبعا مهم جدا ان انا اساعده وادعمه واحفزه، لان طبعا التحفيز والتشجيع ده بيجيب نتيجة كويسة جدا مع الاطفال، وبيخلي الطفل عنده ثقة بنفسه، وان شاء الله باذن الله مستواه بيتحسن وبيكون افضل. طالما الطفل بقى عنده ثقة بالنفس بيقدر يتواصل مع الاخرين ويتفاعل مع الاخرين، والمشاكل دي بتبدأ تتحل بالنسبة له. ايه كمان؟ مهم جدا ان انا اشجع الطفل ان هو يشارك مع الاخرين، يتفاعل مع الاخرين. ما ينفعش يقعد منكمش مع نفسه كده. اشجعه، احفزه، برافو، ممتاز، هايل. طبعا الكلمات دي بتحمس الطفل وبيحاول على قد ما يقدر ان هو يحسن من مستواه. طيب بعد كل ده لو الطفل ما استجابش معانا هنا بقى لازم احتاج لمساعدة احترافية. يعني ايه بقى مساعدة احترافية؟ مساعدة احترافية يعني مساعدة من شخص متخصص، شخص يكون فاهم، شخص يقدر يتواصل مع الطفل ويقدر يتفاعل معاه ويقدم له المعلومة بشكل كويس. وبكده خلصت حلقتنا النهاردة. لو حاسس ان الفيديو فادك ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، وشكرا لكم، والى اللقاء في فيديوهات قادمة.